بسم الله الرحمن الرحيم. سلام أحبائي، نتمنى تكونوا كامل بخير على خير. جيتكم لا فيديو طنت اتوندو واللي هي على مشترياتي لشهر رمضان الكريم. وقبل ما نوري لكم مشترياتي بغيت نقول لكم ما تنسونيش بالاشتراك في القناة ودعمي تاني باللايكات ولي كومنتير ولي بارتاج تاني باش تشجعوني. وتاني بغيت نقول لكم انه بيني وبين هادو الاواني قصه حب طويله وكبيره وعميقه. فاصون ان شاء الله كي تعرفوني تفهموا. تاني فضلت اني نبدا لكم هادو الاواني بينكي كما انا نقولهم، الاواني الورديه. فوالا كما راكم تشوفوا بديت بهادو لي بوكو. هادو لي بوكو كنت شريتهم عندها هكذا شهر، باسكو حتى لا لكم كامل صوالح قلت ندير لكم هاد لا فيديو. فوالا فيهم دو روز دو دوري. هذاك لو ديتاي تاع لو نوم فوقا في هذا الاول فيه دي كور اي دي زيتوال. فوالا وهذا زاوج تانية روز بلو كلير في هذاك لو ديتاي تاع ليتوال من فوقا وين حلو. تاني دي كور اي دي زيتوال توت اوتور. هادو كنت شريتهم 1800 شاكان. شريتهم تاني عند داريبال باسكو لا دانيير فوا قلتولي مدينا الاسعار وتاني لي زادريس. فوالا وهادو لي بوكو راكم تشوفوا هادو كنت شريتهم من عند لو ماغازان ميكاسا تاع الميلينيوم، باسكو تاع العقد لطفي سي بون غلق لو ماغازان تاعه. كيما راكم تشوفوا كاين 3 سايز، كاين الكبير لو موين والصغير كامل. الصغير كامل كيما راكم تشوفوا فيه هاد لا كافتيير ولا البراد اللي فوقا لا تيير il est trop mimi. وهادو لي دو الكبار فيهم هادو لي دو كور تاني جو لي زي تروفي كيوت. فوالا فاصون كي نشوف الغوز لا استطيع المقاومه خصني نشري. فوالا تاني هادو لي بوكو راكم تشوفوا هادو ديجا عندي منهم. je les ai juste complétés هكذا pour compléter l'ensemble. فوالا وتاني هادو لي دو رامكان كنت شريتهم عند ميكاسا يديروا 150 دينار 15000 كل واحد. فوالا 30000 الزوج. تاني ملاح بور لي صوص ولا بور les ingrédients pour les recettes. هاد القريعه تاني كنت شريتها pour mettre de l'huile d'olive ولا l'huile végétale في لا كويزين دير 35000 الزيت للاستعمال اليومي. وتاني هاد la douille, la petite douille pour mettre du chocolat pour décorer, c'est pratique. كانت عندي وحده وكانت بدلت لي فوالا شريت هادي. وتاني هادو القريعات اللي راكم تشوفوا فيهم هادو شريتهم عند بالي دور 15000 تاني الوحده. هادو بور لي زونفون كي يجوا عندنا هكذا ضيوف باش ندير لهم فيهم دي جو ولا دي ميلك شيك. وهذا لو غون en silicone contre la chaleur pour protéger باسكو عندي هادوك القصار مي اشاك فوا كنت نحرق كي نخرج من لو فور دوكو شريت هاد المره هذا كبير. وتاني هاد العلوش العجيبه كيما راكم تشوفوا باسكو توقف كيما هكا فوالا كي نبغوا نحركو ولا ما توسخش من تحتها فيها هذاك الغطاء. علي براتيك تاني هي اون بلاستيك هادي تفاصون تاع كل يوم. وتاني هادي لابوال هادي صدقت لي كنت شاريه طاجين لا ميم مارك اسمها مايس كوكر. قليل طاجين دوكو قلت نشري كيفاه هاد المقلاة. فوالا وتاني هذا لو بورتي بيس راكم تشوفوا هذا شريته 275000 2750 دينار. فيه 16 بورتي بيس للاستعمال اليومي يوزاج كوتيديان باسكو انا نستعمل لي زيبيس بزاف. فوالا يرفدهم لي كامل. هذا هو. هذه لا بلانش ا ديكوبي تاني هي اون بلاستيك. جو بونس شريتها 15000 جو سي با. عندي une كوليكسيون منهم اون بوا اون بلاستيك ديفيرون موديل ديفيرونت فورم. وتاني هذا لو تابي séchage, c'est un tapis de séchage. فوالا هكذا مكتوب فيه. هذا بور لي زوستانسيل كي نغسلوهم نحطو فوقهم ولا معنات هكا ينشفوا فوقه. فوالا ما هادو لي بلاطو راكم تشوفوا هادو كانوا عندي من قبل. هادو كنت شريتهم اللي كنت نوجد في العقيقه تاع بنتي فيهم هادو زوج في الفيولي. هادو شريتهم البالي دور 98900 دينار ما يقفلوش 1000 دينار. فوالا وهادو دو تاني روز تاني سي لو ميم بري 1000 دينار شاكان ميم با.
فوالا. وهادو زوج صغيرين هادو 32000 الواحد. فوالا هادو كنت شريتهم صافي ان مومون، بغيت نوريهم لكم باش تشوفوهم دو بلو بري. وهذا لو سيرفيس تاني كنت شريته من بالي دور. هذا يدير 7000 اي كالك دينار، مانيش عاقله اكزاكتومون شحال لو بري، حتى هو شريته في لا ميم بيريود كلي بلاتو. كيما راكم تشوفوا فيه دي كور جاي ان روز بلون اي غري، فيه هادو لي 3 كولور. فيه 12 تاس اي سو تاس، 6 tasses pour le café au lait, شوية كبار moyen pour le café au lait, ou 6 petites tasses pour le café noir, voilà, avec leur sous-tasse bien sûr. Voilà, هذاك le cœur je l'ai trouvé mimi, نولي لكم فيه عجبني. وتاني فيه هذا le sucrier تاعه، voilà. في هذاك لو بوتي نو. انا هادو لي ديتاي شي با يعجبوني، لونسومبل تاع لي سيرفيس اللي شريتهم فيهم هادو لي ديتاي تكون تشوفوهم. فيه تاني هذا لو فيرسور تاع لو لي، فوالا. وهنا راني نوري لكم هنا وين نشدو لا تاس في هذاك لو كور. قلت لكم انا هادو لي ديتاي pour moi ils font toute la différence. Que ce soit les vêtements ou la fedi, la vaisselle ou là, je fais très attention aux petits détails. تا facile تبدل الحاجة وتعطي قيمة للحاجة اللي نكونوا شارينها. فوالا. تاني هذا كيف هذا تاني في بالي دور، هذا 5000 et quelques دينار، في بالي presque 6000 دينار مانيش عاقلة exactement. كيف في هذاك لو نو لو رابيل تاع لو سيرفيس ا كافي. فوالا كيما راكم تشوفوا سي ان سيرفيس اتي، هذه هي. وتاني كنت شريت هادو لي زاسيات توجور من البالي دور، هادو اللي فيهم فلامون روز، راكم تشوفوا فيهم هادو لي بوتي ديتاي في لي زيكستريميتي تاع لو كور. ينسبوني يولمو لو سيرفيس ا كافي، فيهم اون غروند اسيات كبيره و 6 بوتيت اسيات صغار، وفيهم اون بال تاني ما لقيتهاش، ما على باليش وين راهي تجي معاهم. تاني هادو لي كويار ا كافي توجور دون لو ميم تيم روز 6، وتاني 6 فورشيت ا ديسير كيف فوالا هكذا pour compléter le service. توجور عند بالي دور هادو لي رامكان كيما راكم تشوفوا. دفاصون انا بالي دور دايره ابونمون عنده، واحد الوقت كنت نمشي كل يوم، تعرفوا جولي كل يوم. bon دروك je me suis calmée وليت نروح au moins 2 fois par semaine. voilà. هادو لي دو بريزونطوار en bois كيما راكم تشوفوا، سي pour les salés ولا تاني pour هادو لي تاكوس نديرو هنا لي صوص. تاني هادو لي دو رامكان ان كور كي شويبين، تاني هادو اون فورم ديتوال تاني باش نبدلو هكذا. تاني بغيت نقول لكم بلي هادو لي بريزونطوار ان بوا راهم ب 100 دينار، شريتهم ب 10000 الوحده، 20000 للزوج. سي اون تري بون افير من عند هذا لو ماغازان راني نوري لكم في هذا لو سيرفيس. هذا لو سيرفيس اللي راكم تشوفوا فيه شريته من سكري ميزون، ماغازان جاي في الميلينيوم. هذا لو سيرفيس كان داير ضجه في لي ريزو سوسيو، كي شفته هبلت عليه، بصح كان غير في لو موديل رون اون. فوالا كي شفته انا كنت تاني هبله على دي زاسيات كيما هكذا كاري اون فورم كاري. كانوا عندي كلكو زاسيات بصح ماشي سيرفيس، كنا شارينهم ابار. دوكو فوالا كنت جيتي ايزيتونت، بصح كي شفت هذاك لو سيرفيس رون في هذه لا فورم كاري، vraiment j'ai eu ce qu'on appelle un coup de cœur. J'ai pas hésité une seconde. شريته راني نوري لكم هنا في لي بياس، فيه 21 بياس، 6 بول كيما راكم تشوفوا. جوله هادو لي بول شويه صغار، فوالا جو دوا لو دير لي بول شويه صغار، مي معليش لرمضان نديرو شويه هكا حليره ولا شوربه سي سوفيزون، ولي بغي يزيد. هادو سو سون لي اسيات كروز، فوالا، et 6 assiettes plates.
فوالا كم تشوفوا فيه يبرق يلمع فرانشمون. ان شاء الله كامل اللي راهي متمنيه دير كيفه ولا خير منه. فرانشمون جو لو سويت ليكم كامل اللي راكم تشوفوا فيا في هذا لو غران بلا بور هكذا دي سالي ولا اون سالاد ولا كل وحده وكيفاش. هذه زعما سي لا سوبيير مي ما تلفتش حاجه كبيره. فوالا سي ان سالادين جمو نديرو فيه كيما نحبو. وتاني هادي لاسيت كبيره بوغ طواجن ولا هكذا لو بلا ولا لو غراتان نحطوه فيه ونبريزونط فيه ماكله اللي يكونوا دايرينها. هذا هو فوالا. هذا كاين اون بلون اي اون نوار. انا كي مشيت شفت لقيت لي دو كولور جي هيزيتي جيتي انديسيز انتر لي دو كولور مي فينالمون جي اوبتي بور هذاك لو بلون. فوالا هنا نوري لكم فيها هذه لا ميناجير تاني جي با ريزيستي باسكو لي ديتاي تاعها شابين بزاف لي فين هنايا ترو بيل. لا كويير لي اوريجينال تاعها اللي عجبني فيها سي سورتو هادو لي كويير سوب وتاني لي كوتو تنوريهم لكم. تاني لا فورشيت تفاصون كلشي شباب فيها ما شاء الله. هذه تاني لا مارك غادي نخليها لكم باسكو صادقه Nailless Style. Enfin, j'espère que je l'ai bien prononcé. C'est une marque chinoise, بصح premier choix. Voilà. فيها une garantie et tout. هادو je les ai payés 4500 dinars. هادي la ménagère. فيها 36 pièces, 6 de chaque. 6 cuillères à soupe, 6 fourchettes, 6 couteaux. 6 تاني تاع هادو les cuillères à café المغارف الصغار. وتاني 6 تاع هادو لي فورشيت ا ديسير و6 تاع تاني لي كويير ديسير. فوالا. اي بور لو بري تاع لو سيرفيس تاني هادي سي اون تري بون افير نو راتي با لي في. شريته ب 14000 دينار. فوالا الوغ كو راهي يدير 17000 دينار. تاني هادو لي زاتا شريتهم من عند لو ميم ماغازان سكري ميزون كيما قلت لكم في الميلينيوم دو كوتي ال جي. تاني جاو اسورتي مع لونسومبل. هادو شيتهم 75000 حتى هما كانوا بان تري بون بري كومباري ا دوطر ماغازان. فوالا عطيتكم اون بون ادريس باش تروحوا تشرو منها صوالحكم. والبالي دور هذاك تاني غني عن تعريف داري بال تاني معنا ما نقولوا فيه. انا ما مير سي اون فيدال تاعها هي وخالتي. دو توت فاصون عطيتكم هادو لي 4 ادريس ما تندموش عليهم. بالي دور معروف ولي فيلم شي فهرن نعرفهم به جاي. Voilà, du côté de العقيد لطفي de façon هو بروحه c'est un point de repère. تقولي بالي دور تالي من الناس يوريه لك. سكري ميزون كيما قلت لكم في الميلينيوم du côté de la maison LG. وداري بال عند الغون بوين تاع كاناستيل حدا لا بوتيك لوك كي نجو رايحين لكاناستيل. وميكاسا تاني في ميلينيوم 4 بون ادريس فيهم دو بون بري وفيهم تاني دي تروك هكا شويبين ما تلقوهمش عند تو الموند. هذه هي نتمنى ان شاء الله رمضان يدخل علينا بالصحه والهنا. ومن اليوم غادي تشوفوني غير في لا كويزين غادي نبدا تحضيرات تاع رمضان ان شاء الله وتجهيزات وكل شيء صوالح تاعنا حنا نسا. نقول لكم دعموني بالاشتراك ولايكات ولي كومونتير لي بارطاج لي في لكي تعم الفائده. وهذه هي نقول لكم بسلامه نوفال فيديو ان شاء الله.